السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. ما لك ترتعد؟ ما لك ترتعش؟ هل تشعر بالبرد؟ إي والله البرد قارس ولم أعد أتحمل. أما عندك السترة أو المعطف أو الكنزة؟ عندي صدرية والبد ولكنهما في الحقيبة. يا لك من كسلان، اذهب والبس صدرية وتسجى بالبت. والله قد وصل البرد إلى عظامي وبدأ يدقها. بعد أن تأخذ البط والصدرية توجه إلى المقشف واحتسي كوبا من الحساء الساخن. لا يعجبني الحصى بل أذهب إلى الحديقة وأتشمس لأدفئ عظامي. أسرع ولا تتأخر، سيأتي الأستاذ بعد 20 دقيقة. إذا وصل الأستاذ فأشعرني برنة أو رنتين. طيب سأرمش وإياك أن تستلمه.